طبعا مشاهدينا الكرام، اصدقائي، هاي اليوم متظاهرين على مود التقاعد اللي موجوده، هاي الشيبة البيضاء، النساء والناس المريضين. لكن اني اكو مشكلة راح اقولها. منو هو حسام؟ شنو حسام هذا فيلمه؟ حسام عمي، هذول هم شلة عصابه، عصابة عمي، عصابات. عصابه. عمي، عصابات. اول شيء هسه احنا ما لنا عصام، الله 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 قبيل، كل انسان يأدي زين، إنسان. الممثل مالتكم بطل. الله وين قبيلة. الممثل مالتكم دخل؟ خلينا نحكي يعني. وياه وقال له بعد. تعال يابا تعال. حجي، سؤال لا يزحم عليك. تفضل. بما انه انتم اليوم بالتقاعد العامه، وهي التقاعد العامه، وهاي الشباب المباركه، وهاي العمامة اللي واقفه، والنساء اللي واقفين كلهم، زين، سوالكم حل؟ شنو هو الحل؟ ممكن اعرفه؟ والله لحد الان اي حل رسمي من الحكومة العراقية من انا ما اريد استحكي بالتقاعد، ايش قال لكم؟ التقاعد حقيقة اجراء واحد فقط، وهو اتصال بمكتب رئيس الوزراء واخذ موعد بعد العيد نذهب للمكتب ومن بعد. انت سامع بالبنج بالمستشفيات؟ هذا هو بنج او ما بنج، هذا الموضوع او الحديث اللي دار بيننا وبينهم فقط. إيه، هذا بنج لكم. هذا هو، شنو اللي نقدر حتى نسوي؟ تسكتون ويروحون حتى شنو؟ الجماعة هم تعبانين. صح. شنو اللي من رخصتكم اخواني، رجاء. اولا الانسان لازم ينظر لكل الامور. اولا الخلل الكبير جدا هو من المتقاعد العراقي، مو من الحكومة العراقيه، والسبب لانه احنا كممثليه متقاعدي العراق دعوناهم لمظاهره، والانسان عينه تشوف، اللي يريد حقه يطلع يطالب بحقه. المتقاعدين متقاعسين وجالسين في بيوتهم، ما يطلع، ماكو اكبر اخي المتقاعدين. حجي، السلام عليكم. حجي، السلام عليكم. الحكومة العراقيه. حجي، السلام عليكم. عليكم السلام. بس دقيقه، رجال معوق قاعد بالبيت، يجيك هنا بالشمس استاذ. شو يسوي لك؟ استاذ العزيز، الحكومة العراقية تقول لك تلوي ذراعي تاخذ مني، ما تلوي ذراعي ما تاخذ مني. وانت لويت ذراعهم هسه؟ لحد الان ما ادري وين ذراعه. المتقاعد ما يقدر يلوي ذراع الحكومة اطلاقا، لذلك الحكومة قاعد تمشي ايام بعد ايام بعد ايام، وانا متاكد كل التاكيد انهم ما راح يصرفون اي حق من حقوق المتقاعدين، والسبب احنا عددنا 25 الى 30. كم ممثل طب جوا؟ نعم. كم ممثل؟ اربع ممثلين طبوا. سويت طبيتوا؟ ما اخي، احنا صرنا حديث معاهم فقط. حديث؟ طبعا، لا شنو تريد تسوي؟ هذول اطب وياهم، احكي وياهم شنو حديث؟ تريد تسوي مثلا؟ انت تكون بمكانك ايش تقدر تسوي له مثلاً؟ والله هاي من اكون بمكانك اعرف شو اسوي. اشرح لي شنو اللي تقدر هاي تسوي. انا هذا خاص بي. هاي خاص انت يا اخي، انا بالنسبة لي بما انه الله يبارك فيك. التقاعد فرهدوا يحكوا بحيدر. طبعا والله العلي العظيم، انا اليوم واحد من الناس كمقدم برامج اقف ويا هاي الشيبات المباركه، بارك الله فيك. واقف ويا النساء، والله العظيم انقل معاناتكم، لكن اذا اكو ممثلين هنا يطبون ويحجون، والله ما طب احكيهم، اهجم التقاعد العامة عليهم، والله يطيح حظهم. الله وكيله. والله اسكت وطيب. بس ابي اوصل رساله، بس اوصل رساله، هاي التقاعد العامه، والله العظيم يطبون يساهمون، يطبون يساهمون، ما ياخذون من عندكم فلوس جوا، لا يطلعون برا حتى يمشي لك معامله، حتى يمشي لك معاملة يطلب مليون، والله العظيم وسواها حتى ويا ابويا ويا والدي، اخذوا مليون. زين، لكن مساومات. هاي المساومات الموجودة اللي قاعد تصير، انه اليوم هاي الناس كلها واقفه، بيهم المعوق وبيهم الضرير وبيهم اللي بيسمع زين، وهنا كلها واقفه، لكن اتمنى ان شاء الله الله ياخذ حقكم. مو هم نعم الوكيل عليهم. هم بالنسبة حراميه، هذا كان مدير التقاعد والسكرتير مالته والحماية وياه حراميه. زين، والله يحفظكم ان شاء الله، طول بعمركم، وان شاء الله يرفع حقوقكم، وخلي شغله في بالكم، رحم الله والديك، لا ممثل يوقف وياكم ولا غير يحزنون. الله يوقف وياك. لا ممثل ولا هم يحزنون. طبوا سوالكم شيء؟ لا، لا، لا. هذا جل ممثل سوالكم شيء؟ زين، والله ودوا كتاب وجابوا لنا كتاب. حكينا للاخير، ارجعوا لبيوتكم ارتاحوا. لهم يقروها. شيباتكم تسوى راسهم. الله يبارك فيك. شيباتكم تسوى راسهم. الله يحفظكم.